Maintenant, on va parler des causes qui provoquent l'augmentation des déchets ménagers au niveau le globe terrestre d'une façon générale. شنو الحاجه اللي كتساهم في l'augmentation ديال la croissance ديالو. هنا غنجي وغنسيبلي لي كوز. Parfois كيقول لك هاد لا كيسيون غير باش تيستي لي كونيسونس ديالك باش يشوفك واش غتجاوب ولا لا. ولكن نعطيكم quelques astuces باش تعاون راسك. Les causes de l'augmentation des déchets ménagers. نبداو بالاولى. عندك اسيدي اش اول حاجه لا croissance démographique. غادي تقول لي qu'est-ce que ça veut dire la croissance démographique? Ça veut dire l'augmentation de la population. بلا نمول لك كثير بزاف. ثاني حاجه واللي مهمه بزاف هي la mauvaise gestion et traitement des déchets. لي ديشي مابقاوش كيتريطاو بواحد الطريقه اللي خاصها دير ولاو دي لاكون اسيدي السونتر دو تري مابقاش كيدير خدمتو لي كاميون وهذوك الناس اللي خدامين تصوروا معايا ما كي حتى هما احسن العوان بما اننا كوم سورت كونسوماتور اللي حنا خاصنا نديرو هاد لاطاش ما كنديروهاش حتى هما ما غيديروهاش وغادا القضيه كتكون واحد لا موفيز تريتمون جيستيون سورتو جيستيون ديال هاد لي ديشي ما كنعرفوش كيفاش نصنفوهم لو تري داكوغ اون فا تريتي هاد لا بارتي من بعد داكوغ كاينه حاجه اخرى نقدروا نقولوا لوغمونطاسيون دو ريفونو هذا في لو كوتي ايكونوميك نوميك لي سوسيتي كيبغيو يربحوا داكوغ داكشي علاش كيبداو يبيعوا بزاف لي برودوي فاري سو كي بروفوك اش لا variation de mode de consommation le consommateur ولا كيبغي غير يشري كي augmenter les revenus بالنسبه للكوتي ايكونوميك ولكن كيولي نوع بزاف في الماكله سو كي بروفوك l'augmentation ديال لي ديشي سي كلير هادو بارمي لي كوز اللي نقدروا نتريتيهم او كور ديال فهاد لا بارتي اللي عندها علاقه بلي ديشي سي كلير دونك نجيو دابا واحد بتيت انفورماسيون دابا اول حاجه حنا عندنا لي زامبول اللي عارفين ان لا ماتيير بريمير يون ا بليزيور ياك دابا البروبليم ديال لا ماتيير بريمير كاينين بزاف مثلا بحال لور الالومنيوم نقولوا البترول الى اخره هادو كيعاونونا بزاف د الحوايج سي كلير كيعاونونا بزاف د الحوايج ولكن دابا البروبليم اللي عندنا شنو هو ان هادو مع الا بقينا كنديبونسيوهم بزاف كنستعملوهم هذيك لوتيليزاسيون اكسيسيف il va provoquer la disparition ديال هاد دي سورت دو ماتيير بريمير دونك هادو الكاركتيرستيك كومان ثلاثه هم اول حاجه ماتيير بريمير سا فو دير ناتوريل كتصايب غير من لا ناتور هو اول مشكل المشكل الثاني ان هادو ils ne sont pas renouvelables هذا هو البروبليم رونوفلابل انا ما كنقدروش يتجدوا هذا هو البروبليم اشنا هو الحل باش نتفاداو هذه القضيه وما يبقاش لينا لا ديسباراسيون ديال هاد لي زيليمون اللي كنعتبروهم شي حاجه بريسيوز شي حاجه مزيانه بزاف وما خاصهاش تمشي الحل هو الواحد هو اننا نديرو لو ريسيكلاج وشنو هي الحاجه اللي غنديرو لها الريسيكلاج دي ديشي ميناجي ماشي ضروري يكون ديشي ميناجي المهم نديرو الريسيكلاج ديال هاد لي ديشي ملي غنديرو الريسيكلاج غنيفيتيو بحال هاد دي سورت غتقول لي مثلا علاش غنديرو الريسيكلاج حيت هادو كيعطيونا بارفوا كيعطيونا دي لينيرجي او بيان دو لينيرجي هذيك لينيرجي اسونسيال بزاف لي دومين او بيان بزاف بزاف لي طاش بحالاش مثلا الالكتريسيتي الكليماتيزاسيون مثلا في الدومين ديال لاندستري كيخدم فيه بزاف الحوايج مثلا فابريكاسيون ديال لي ماشين الى اخره ولكن واش غنبقاو نستعملوا غير هادو بحال مثلا البترول لي فواتور كيبقاو يخدموا بزاف ياك ولكن شنو هو الحل انا مابقيتش باغي نستعمل البترول بغيت نستعمل الالكتريسيتي خاصني نقلبوا على سورس انرجيتيك اللي تكونبلاسي ليا البترول ولكن كيفاش غنديرها خاصني نقلب على واحد الحاجه تكون عادي انا كنستعملها في لا في كوتيديان ديالي باش ما ديبونساش بزاف نستغلها داكوغ شنو هو لو ديشي او بيان لي ديشي ميناجي هادي من غنديروا الريسيكلاج غتعاوني بزاف الحوايج بور فورنير دو لينيرجي اسونسيال بالنسبه لهاد لو رومبلاسمون ديال هاد سورت دو ماتيير بريمير داكوغ ندوزو للبارتي الثالثه اللي عندها علاقه باش هاد لو ريسيكلاج ديال لي ديشي ميناجي كومونسون بار لا بروميير اللي هي اش
La méthode qu'on utilise le plus souvent pour recycler les déchets ménagers, c'est une technique, mais une méthode. Il y a le tri sélectif. هذه ما كنكلاسيوهاش parmi les techniques باش نصايب l'énergie, ولكن غير باش نكلاسي هذوك لي ديشي باش نوجدهم لدي تكنيك باش يعطيونا l'énergie. دابا هذه غير ميثود جلوبال، يعني غير باش نصنف هذوك لي ديشي، عاد باش من بعد ما كنصنفوهم عاد باش كنديروا لهم هذوك لي تكنيك اللي غنطاميهم في لا فيديو بروشين، هذوك لي تكنيك اللي كنستعملوهم باش نكلاسيو هاد السخط ديال باش نصايبوا l'énergie essentielle بالنسبه لي دومين اللي غنستعملوهم فيهم. شنو هو هاد لو تري سيليكتيف؟ ça veut dire la séparation. Séparation de quoi? Séparation des déchets. ماشي ضروري يكونوا ménagers، المهم la séparation des déchets selon leur nature et leur dangerosité. ضروري هادي. كنديرو classification ديال هاد لي déchets selon leur nature، يعني واش papier، plastique, ainsi de suite. D'accord? Et leur dangerosité, wesh, فيهم des éléments toxiques اللي يقدروا يأثروا علينا. D'accord? هاد التكنيك ديال لو تري سيليكتيف، شكون لي زاجون ريسبونسابل فيها؟ اولهم هو لو كونسوماتور. لو كونسوماتور هو لاجون ريسبونسابل فيه، يعني انا اللي كنكونسومي هادوك لي زاليمون او بيان هادوك لي زوبجي، خاصني نعرف كيفاش نتريهم فيغ لا فا، يعني ماشي نجيو غير لوح الزبل. اول واحد هو الكونسوماتور، من بعد كيجيو هادوك لي زوفريي العمال، مثلا لي زوفريي مثلا دي زوردور او بيان دي بوبيل الى اخره. لي زوفريي من فاصون جينيرال لي زوفريي حيت هما اللي كيخدموا، هما اللي كيديروا ترياج. Deuxième cas. Et finalement, qui j'ai le centre de tri. كنديو الزبل هذيك البلاصه هما اللي كيكملوا لاطاش. سي كلير. دونك هاد لو تري سيليكتيف راه غتقولوا لكم لي زيتاب، ولكن نتوما اونطاميوش هذاك الشيء ما عندكم ما ديروا به. ليسونسيال هو انك تعرف هاد لا تكنيك شنو هي. تري سا فو دير لا سيباراسيون ديال لي ديشي، يقدروا نقولوا ميناجي. داكور. تري ديشي ميناجي سولون لور ناتور، لا ناتور واش بلاستيك تاع اي لور دونجوروزيتي، يعني واش فيهم دي زيليمون اللي تقدر تاثر على لا في ديال لي زيتر فيفون دون فاسون جينيرال. شكون لي زاجون ريسبونسابل بيان لي بيرسون كي انترفيان au cours du tri sélectif, les consommateurs, les ouvriers, le centre de tri, ainsi de suite, ainsi de suite. Maintenant, on va passer aux techniques pour traiter cette partie qui a les déchets ménagers.